عندك budget ديال 47 مليون، كتقلب على appartement في القلب ديال المدينه، فيها جوج ديال الغرف. عندي لك هاد l'appartement هادي كتجينا finition غزاله ما شاء الله. خليكم معايا نكتشفوا. يا حبيبي. اخوان، هذا ما كان بالنسبة لهذا الفيديو هذا. بالنسبة للموقع القنيطره Le Vallon، الثمن 47 مليون الا استفدتي من الدعم، 54 مليون الا ما استفدتيش من الدعم. الناس اللي intéressés يتواصلوا معايا على الرقم ديالي. ما تنساوش ديروا j'aime، commentaire تخلوا لي فيه الراي ديالكم على هاد les appartements كيفاش جاوكم، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.